عشر. في كل الحالات نعتبر أن هذه الصبحية من أهم الصبحيات التي نعيشها على إيقاع المهرجان الدولي لسينما الذاكرة المشتركة لسببين اثنين. أولا، لأننا سنعيش لحظات فكرية عميقة لمعرفة مفكرين كبار في البحر الأبيض المتوسط حول هوية المتوسط، حول حوار الضفتين، حول العيش الممكن في المتوسط. وثانيا، سنحتفل وإياكم بشخصية استثنائية عرفت كيف ترسم مسارها من بلدة صغيرة في هذا الريف الذي كان مهمشا إلى أن يصبح ليس عمدة لروتردام فقط، بل أن يصبح من أهم الشخصيات الدولية عالميا. هذا فخر للريف، فخر للمغاربة، فخر لجميع أولئك الذين يجدون ويجدون لكي يساهموا في بناء الديمقراطية في العالم. Partager et discuter. Je voudrais placer ma réflexion devant vous, mesdames et messieurs, sous ce poème très connu de Ibn Arabi, qui est l'exemple même de la réussite du dialogue interculturel entre deux énormes inspirations spirituelles, le christianisme et l'islam, et deux terres voisines qui ont pratiquement navigué ensemble sur le champ de la civilisation partagée, à savoir l'Andalousie arabe. هو التقاء قارات ثلاثة، هو قبول التعدد والاختلاف الإيجابي الخلاق ضمن الوحدة والتناغم الإنساني. طبعا هذا البحر التقت فيه الحضارات القديمة كلها، يعني لبنان، روما، حضارة الفراعنة، بلاد ما بين النهرين، المدن الإغريقية، صقلية، الحضارة الإسلامية بالغرب الأوروبي في الأندلس، الإسلام التركي في يوغوسلافيا. أريد أن أضيف إلى تاريخية هذا البحر. البحر المتوسط اليوم هذه البحيرة تعج بالمدمرات والغواصات وبتصارع نفوذ وعلاقات الدول شرقا وغربا. الكلام على التفاعل الحضاري طبعا mayoritariamente atlántico con esta parte del mundo que es el Mediterráneo. Quisiera también haceros partícipes en esta reflexión de una serie de puntos, empezando por la cercanía con Melilla y el peso de la historia no tan lejana, de un contexto de colonización, la referencia al monte Gurugú, que en la actualidad está vinculada a los intentos de los emigrantes por atravesar la valla, por esa división de este Mediterráneo que se piensa como un espacio común, pero como un espacio también de división, como un espacio cerrado, como un espacio cada vez más como un espacio de fortaleza. Para nosotros la هي دولة الحميريين مملكة بني صالح في المكور بجانبنا هنا سنة 710 ابن صالح الحميري يؤكد ابن خلدون في مقدمته، ويؤكد الأستاذ عبد العزيز بن عبد الله استنادا إلى العديد من المصادر كالبكري والثعالبي وابن الخطيب وسواهم،
أن أول مملكة أو إمارة أقيمت في هذا الشق النائي هي المملكة الحميرية بالنكور. وبعد ذلك في 788 قامت مملكة الأدارسة، المولى إدريس رحمه الله بن عبد الله، الذي أيدته قبيلة أوربة البربرية أو الأمازيغية. وأقول البربرية دون أن سيد عظيم والتيرامي الجلومة زحنين الطاس يسعي زي ما الطاس نشيف كمين جدي مزيانا عام ونص جاري داكي سبتاقا نغجميع طوانوبي نسيانا مرام حدا يكتيش حد أمور تضم كرخص وإزما الأذي عاوني بتركيبيا تعتبر في تمامج السند عظيم يتعاوني بدا في زرقة قريب بدا قطرح الغاس هولندا مرة موجهة مشان وجهة مستردام وجهة روتردام وجهة دنهاخ وجهة مشان وغاصروحة الحمد لله هذا من فضل ربي الحمد لله. انت كتورم تنيت وجه من دوم غيني غدايس كلشي كتورم ستة ونص انت يتحبها نبدا نبارك تازق خمس يعني بنادم تحزم بكل شيء. المهم شكرا لكم، شكرا جزيلا والسلام عليكم. كنت قد استدعيت من طرف انستيتيو التياتر اوف كينغدوم في امستردام سنة 2000، بمعنى أن الحادثة أو المناسبة وقعت قبل حتى خطاب أجدير الذي تفضل به جلالة الملك في انفتاحه السامي حول الهوية الأمازيغية لغة وحضارة، وقبل حتى أن يكون هناك معهد ملكي للثقافة الأمازيغية أو قناة ثامنة أمازيغية. استدعيت رفقة 4 عناصر يمثلون المسرح الأمازيغي، عفوا المسرح المغربي، وكنت الوحيد في المملكة المغربية الذي مثل المسرح الأمازيغي في تظاهرة أقيمت في هولندا وبالضبط في أمستردام وروتردام وأوتريخت في قاعة أو في متحف بني سنة 1700 وكذا، يعني قديم جدا وبناء كلاسيكي دخله مجموعة من الفنانين ومجموعة من المفكرين. هنالك أقيمت الاختتام أسبوع المسرح الذي استدعينا من أجل تفعيله والمشاركة فيه. وحينما وصلت اللحظة كي أقول كلمة طرحت على المنصة أن تكون مداخلتي بالأمازيغية. وقع حرج ووقع لنا كانت الترجمة تمر فورية، فقالت للمسؤولة عن تسيير الجلسة هادشي كنقول في أكتوبر سنة 2000، قالت لي ضروري تشوف شي واحد في القاعة اللي يدير واحد الترجمة يكون كيفهم الأمازيغية ويدير الترجمة باش نقدروا حنا نترجموها للغات أخرى كي يستفيد الجمع، لأن كانت هنالك عدة جنسيات وعدة فنانين من عدة دول، وأنا كان إصراري أن تكون بالأمازيغية. فالجميع حينما نظروا إلى القاعة الكل أشار إلى شخص واحد كان هنالك يتوسط القاعة، وتقدمت إليه وقلت له الوفد المغربي تكلموا بالفرنسية، تكلموا بالفصحى، تكلموا بالدارجة، أنا بغيت تكون المكالمة عفوا 20 دقيقة ديالي تكون باللغة الأمازيغية. وراه قالوا لي باش يمكن تكون يعني تقوم بهذا المهمة، قال لك بكل فرح مش الأمازيغ مش زيار ريف بيتسيدان، فما كاين حتى مشكل أنني نقوم بهذا